روح روح تبعني، روح فلوس، روح. اهلا اهلا وسهلا ومرحبا، ضنايا تاع عبد القادر ياه. اهلا وسهلا ومرحبا، يمسيكم بالخير. يو رحمه على بويتكم، رحمه الله يحفظكم ان شاء الله. الميغان هذيك ادوها لي لافاج بارك الله يفتح عليكم. هذه راهي مازوت، البيع تاعها 50 مليون ياك؟ صح. فيها المساعدة. فيها المساعدة، فيها voile صح. باه تعودوا على بالكم. الرقم الهاتف نعطوه لكم هو الاول ولا كي تكملوا الفيديو. رانا رانا نطلعوا الصباح الفيديو في اليوتيوب، معناتها اللي حاب يدخل في اليوتيوب لخاطر راه ال connexion يا جماعة الخير راه ما حبش يطلع لي في الاخر، ما حبش يطلع في الفيسبوك، في اليوتيوب يطلع ليه بصح في الفيسبوك ما حبش يطلع، معناتها لازم لي ما بيا حتى قصد واحد اخر، وان شاء الله بربي نصلحوا الحكاية تاع ال connexion تاع الهم هذه. هذه شحال؟ هذه 50. هذه كذلك 50. دوك نرجع ليها الميغان ذيك. كاين هذه كنا مطلعينها ب 55، دروك راها بدارت 53 مليون برك. الميكانيك خير ربي. هذه ثاني تقدر حتى suspension ناقصه، تقربيع لازم تسمع شوية تقربيع، تعاود لازم تصرف. تشريها cadeau للمدام، ال peinture فيها بلايص مبنترين، الضرب وال accident ما فيهاش. خريده تاع واحد زوالي، هاي كاش واحد ثاني يقضي بها صويحاته، واللي يجي مرحبا به ويجيب معاه الطولي وال mécanicien. الطولي وال mécanicien راه مشروطة في كل حاجة، في اي كروسه مشروطة صح. اروح تبع معايا طفل، عطيتي رقم الهاتف؟ قول لي رقم الهاتف، قول لي. 05 05 53 53 17 17 10 60 10 60. عيطوا على هذيك، الله يفتح عليكم. سهلة بخوي، سهلة بالحبيه، عيطوا كاع ال matériel، اي كروسه هنا عيطوا لها. ماوش هذه 50 مليون، موتورها بيضتها suspension صلاة النبي. افتح capot اطفال. هذه ذكر ندوها للطولي لافاج، نقصلوها نقوها نستيكوها نريقلوها، الله يبارك حيه وخلاص. تراكتور لا تراكتور، هذا لا تراكتور شنو يا طفل؟ 140 مليون، وفيه المساعدة، فيه ال facilité، وفيه التبدال، وفيه كلش اللي عنده حائط نبدلوا به صح. هذه راها رايحة قلنا صح. كاين هذه وكاين هذه، هذه 130 مليون ها، وهذه 120 مليون، وفيها المساعدة وفيها ال facilité وفيها المساعدة ياسر. نزهه كيو 65 البيع تاعها عطاونا 61. السبيقه في ال d'origine تاعها فيها زوج براشيك مسبوقين، براشيك زوج والزاريات فيها كوساناتها جدد، صالوها زين نظيف ياسر كاع. من كروسه رايحة الله يبارك، كريسه صلاة النبي تاع واحد زوالي ورايحه. المحرك ما نشكروش، معناتها المحرك انا هذا النوع تاع المحركات ما نشكروش خلاص. ما تقول لي افتح لي الله يفتح لك، افتح يلا مفتوح مفتوح مفتوح، ارفدوا قمنا ايه trois cent huit. انا جاي حبيبي، انا جاي. هيه هذا النوع تاع المحركات انا لا احبه، انا لا احب هذا النوع تاع المحركات. والباقي عليكم نتوما اللي راه شوف فيه صادق ولا باس عليه. ال compresseur تاع البراد رايح له الرناك هذيك تاع اللي يدور لنا نتاع الصوالح الاخرين ضربوا l'accident ما فيهاش، فيها زوج براسيك على برا على نظافة، كريسه نظيفة نظيفة تاع واحد زوالي يقضي بها صوالحو. هاي واللي عنده الرزق حتى يشريها للراعي يصرح بها. هذه كاينه عزيزي المشاهد. المشي شحال راه ماشي، شوف شحال راه ماشي سخانه يا حافظ. افتح لك والو قام مفتاح حافظ سخانه ايه، ما عنديش مفتاح تاعها، راه عندها بعكاز. نمروها زين، امورها كاع واضحة، خيرات ربي الله يبارك. فيها ال facilité، فيها التقسيط، القصعه صافية تاعها، امورها كاع الله يبارك. ال facilité تاعها كيفاه؟ تعطي لي 100 مليون واللي تبقى لك تعطيها لي électroménager من بلادكم. تخرجها لي électroménager، تخرجها لي بلازمات، حدادات، ششوارات، ايه استيكات، مادريات، ما يهمش. المهم هذه الخريطة راهي عندنا هنايا، ربي يحفظكم ان شاء الله. ال dépannage رانا مادينها كليو، رانا بايعينها. هذه راها رايحة الله يربح موليها ان شاء الله. هذه راها رايحة في ال dépannage، راها رايحة للولاية الجلفه. راه قال لك مولاها سهلة بخي. ايه وهو احسن الاخر في ال dépannage في الجلفه. عين وسهلا والله ما تاكلها معنا يا ابني. الصحة. كاين هذه الاركان ثاني خيرات ربي، موتورها بيضتها ثاني الله يبارك صراحة. اللي حوش يجي يديها ثاني مرحبا به. راها لحقت ل 17، هذه عطاونا فيها 17. صح الله يبارك زينة، عجبتني انايا وتمشي هايلة. كوكا كولا صالوها احمر، صالوها احمر. نحكو طفله، نحلي كوس، راه كوس نحو ذاك، نحلى كوس رحمه على ولدي. خيرة اللهم صل على الحبيب. نحو كاع نحو كاع نحو كاع. ايه نحو ما يصرى ما ولا حاجة. صح كاين هذه قلنا راه بعناها، الله يربح مولاها، بعناها ب 25 مليون. وراها لا ايه symbole، هاي symbole، ايه symbole يا بني symbole يا. هذه راه la toute، البراد راه ما يمشيش، la toute البراد ما يمشيش، خاصو الغاز. ايه زيد l'assisté ثاني فيها مشكل، مش عارف اش به l'assisté، راح لل compresseur نخدموا فيه، راه ال compresseur ملحوح يخدموا فيه. البراد فيها قشها كاع تينا، ال compresseur بال radiateur وكلش خاصو قلله. هاي البيع تاعها 87 مليون، فيها المساعدة وفيها ال facilité وفيها كلش. عزيزي المشاهد، ميكانيك خير ربي، موتور باطا و suspension خيرات ربي. يا شيخ ولا غلط والله ما على بالي، كان البشاري يا اخي. ريق ريق يجي واحد يا جماعة، افتح افتح ولا غلا وريتها للعزيز يمشي. يجي واحد يطلع هنا باه يسرق baffle، نحنا baffle تاع symbole. ها زعما نتوما واش تقولوا؟ زعما كي يجي واحد يقلب في ال symbole هذه ومن بعد يجي هنايا ينحلك baffle. معليش حنا راه عندنا كاميرات المراقبة، عندنا كاميرات المراقبة، راهي كاميرا هي يسوى 200,000، راهي الكاميرا لهي، راك شتا وين راهي، راح تعيط ليها ان شاء الله بربي راه تجبدك يا ليدي ال baffle ونطلعوه في الصفحة نتاعي، والصفحة نتاعي راك تعرفها ماهيش سهلة، راه فيها 2 ملايين مشاهد، فيها 2 ملايين متابع. يا ليدي ال baffle هذاك وراسك قاعد تجيب ان شاء الله بربي ونطلعها ان شاء الله وتشوفوه. واحد يطمع لك في قفله، واحد يطمع في الله غا ترعوين ترعوين كيما هو. الله يهدينا ويهدي حالنا ان شاء الله. انت رقم الهاتف تاعك 0 07 94 81 1 0 4. عيطوا له ثاني ال matériel ثاني كاع. ربي يحفظكم ان شاء الله. ايه الصفراء ريقلكم فيها، على ما ريقلكمش. هذه كيوكيو عطاونا 61 مليون، البيع تاعها 65 مليون. ايه خريده زين ماروتي 45، وهذه ايه هذه 45، هذه 48، هذه 45 مليون، والباشي 60. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه الخريده اللي عندنا ويا ليدي الناس بالعباسه الناس بالعباسه وميناء ربي يحفظهم ان شاء الله. ويا ليدي ال baffle ان شاء الله بربي في جهنم ما شاء الله، هذاك ترقص عليه هذاك ال baffle ان شاء الله بربي راهم يرقصوك عليه في جهنم ما شاء الله. يلا يلا.